السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ كي درتو مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ شحال هادي ما هضرتش معاكم، كي درتو؟ لاباس ياك؟ هانيين؟ ايوا حنا درنا واحد شويه ديال الحوت طيبناه في الفران. ها هو، مرحبا بكم. وشويه ديال العنب، شي شلاضه. ايوا حنا جالسين في السطح غادي ناكلوا الحوت. كنخزن عليكم حتى شي حاجه المشاهدين، وما تنساوناش من اللايك، وما تنساوناش من الجيم، وما تنساوناش من الكومونتيرات. وإلا عجبكم الحوت قولوا لي في الكومونتير، لا ما عجبكمش قولوا لي في الكومونتيرات. ها هو، تفضلوا، مرحبا بكم عندنا في مدينة الجديدة، كترحب بكم بالحوت. تفضلوا عندنا. بسم الله، امين. يلا بغينا شي واحد ياكل معنا هذا الحوت. مرحبا بكم، مرحبا بكم. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ كي درتو؟ انا غدا للبحر، قال لي ولدي يلاه معايا نمشيو نعومو. ما عمرك ما عمتي يلاه تعومي في البحر. ايوا حنا غادي للبحر، غادي نعومو. لقيت البحر زوين راه غادي نعوم، لقيت فيه الصخر ما غنعومش، غنعوم حدا الناس المحترمين. ايوا هادشي اللي كاين. انا غدا خارجه انا ونواف وامين، حنا غادي نمشيو للبحر نعومو. البحر اللوراني ديالنا ديال الصخر، ونوريكم الجو ديال الربيعه، ونوريكم الجو ديال الناس، ونوريكم كلشي. داكشي زوين. ايوا انا غادي نمشي، غادي نلبس عبايتي وغادي. يلا المتابعين تشوفونا، حنا غادي للبحر وغادي نوريكم العومه ديالي. انا كنعرف نعوم، ماشي ما كنعرفش نعوم، اي واحد في جديده كيعرف يعوم. انا غادي نمشي، وكبار مني تيعوموا وتيعرفوا يعوموا من داكشي. يلا المتابعين، وها انتم المتابعين شوفوا صحاب جيت نعوم الساعه، لقيت الدنيا عامره. صحاب الربيعه تيدخلوا في الربيعه، وما نقولش لك معذبين مساكن، والله حتى معذبين. عرفتي شحال من شبكه دخل واحد في الشومبرير، الله يعاونهم والله يسترهم. ما كيجيبوا ديك لقمه العيش الا كيجيبوها بالعذاب. والله انا شفتهم بقاو فيا بحال، حضرت ليهم تيهزوا في الربيعه، وهزيت معاهم هاد الشبايك. والله حتى هزيتهم معاهم، درت لهم على كتافهم الشبايك، عاونتهم. انا والمراه ديالو حتى هي واقفه كتسنى فيه، والوليدات كلهم كيتسناو، والدراري تا هما كيهزوا معاهم باش يدوروا معاهم شويه بالربيعه، ما كيخسروش ليهم. ايوا انتم المتابعين، انتم راه ما كنخزنوا عليكم حتى شي حاجه. اكيد دفوا الربيعه راه فيها الفلوس، ولكن فيها العذاب، فيها العذاب، فيها العذاب بزاف. يلا نواف، يلا نواف، يلا. ايوا ما نخزنوا عليكم حتى شي حاجه متابعين. شوفوا الناس ملي كتجيب حتى شحال كيمشيو 6 السوايع 7 السوايع هذا كيدخلوا مساكن. والله القسم تيوجدوا لهم الدراري الخبز في وسط البحر تياكلوا مساكن. والله القسم مرتي عيالاتهم كيوجدوا لهم خبيز، ويوجدوا لهم الماء، ويوجدوا لهم كلشي كيعطيو لهم. عاد كيبداو يحطوا لهم الدراري الصغار في الشباك، كيجيو سخفانين، كيجيو مساليين. حتى واحد ما كيجيب لقمه العيش بالسهل. والله بقاو فيا البارح، والله ديت غير العنب لولدي الصغير. والله الا ديت العنب، ملي شفت واحد دخل وعطيته مسكين العنب والماء، فرح بيه مسكين. الله يبقى الا فرح بيه غير شويه، ماشي بزاف، غير شويه مساكن. كلشي الدراري الصغار كيجيو يعاونوهم، وتيدوروا معاهم بالربيعه، تيدوروا معاهم في الربيعه، وتيديو تما حقهم، واخا ما تيدخلوش تيديو معاهم في الربيعه. انتم المتابعين ما عمتش، غادي نعوم، لقيت الدنيا عامره ما عمتش. وانا ملي جيت من البحر رديت شويه ديال الدجاج يطيب، وشويه ديال العجينه، عجنت شويه ديال العجينه، وقلت ندوزو عاوتاني العشيه زوينه. ندوها انت راه درت شويه العجينه، خاصك فين ما تعجني تخلي العجينه ترخف، ومن ترخف هاد الدجاج درت فيه العطريه، البزار، الكاموس، كينجبير، الخرقوم، التحميره.
وشويه ديال الزيت الفيرميسيل وشويه ديال الدجاج، يطيبوا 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 مزيان صافي، ونحطوه تيبردو حتى تبرد الحشوه. ايوا درت المسمن تترخف تترخف العشيه عامرين بالدجاج والفيرميسيل بحال المسمن اللي قالت لي ايوا انتم المتابعين المتابعين ما خزنا عليكم حتى شي حاجه. قالت لي ديري احنا درنا مسمنات عامر بالدجاج. عامر بالدجاج. وطالباني وحده من الدول الفرنسي ايطاليا، قالت لي بغيت المسمن بالدجاج. ها هو بنتي ساهل المسمن بالدجاج، غير خلي العجينه ترخف باش ما تقبش لك وما ديريش الحشوه سخونه، تيبرد وتترخف العجينه وتيجي شهوه منه. والله حتى كيجي بحال البسطيله ملي كيطيب، الا كيجي بحال البسطيله، وحنا ما غنعمروش بحال البسطيله، ولكن هذا غير الدجاج بلا غير بالفيرميسيل بلا لوز بلا والو. كتورق الورقه مزيانه، انا قرصتو، انا غادي نديرو في الفران يطيب. بغيتي ديري عليه شويه البيض ديري، بغيتي هكاك ما ديريش. ايوا انتم المتابعين ها هو المسمن الفران. ها هو كيرمي ويطيب وانا معاكم. انا غادي نرمي في الفران دابا. ايوا ما تنساوناش من اللايك. ها هو أيوا طاب المتابعين، المسمن المسمن، طاب. ها هو جا غزال تبارك الله مزويناتو. والصلاة على النبي. فتحيه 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 خاصكم تتبعوا باش يجي داك الشيء زوين، تنخزن باش عليكم يجي حتى شي زوين حاجة، تبارك ما الله والصلاة على النبي. جا تنخزنش شهوه عليكم، منه. كنديروها معاكم. قولي غير البسطيله، شوفي تبارك الله الورقه جات مقرمشه.